السلام عليكم خياتي في كل مكان، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. ما تنساوش تصلوا على نبينا صلى الله عليه وسلم، يا ربي شفيعنا يوم عندنا عند ربنا سبحان الله سبحانه وتعالى. اليوم حباباتي جيت لكم في هذا الفيديو انه بزاف الخواتات اللي كانوا يتعلموا يتعاملوا مع الماشينه تاعهم عندهم مشكل تاع الغرزه الفارغة. يعني هاد الغرزه الفارغة واش هي؟ انه الماشينه تضرب غرزه، غرزتين، ثلاثة، وغرزه تخطاها، يعني الخدمة تاعنا ما تجيش شابه، ما تجيش مادة العين كيما نقولوا حنا، ما تجيش مراية وشابه. عندنا مشكل في هاد الجزء الامامي نتاع الاله نتاع ال brodé نتاعنا. نحاولوا ان نحلوا هاد les vis اللي حاكمين هاد الجزء، يجي مفصول وحده في الامام، يجوا حاكمينه واحد زوج تاع les vis، واحد الفوق وواحد لتحت. نحلوهم ونشوفوا المشكل اللي راه عندنا داخل واش هو، بلا ما تديها عند spécialiste اللي يخدم ال machine ما والو، باش تبقى ترمى الماشينه نتاعك تما ويدي بك ويجيب رواحي اليوم رواحي غدوه، مازال ما وجدتهاش، ما عنديش الوقت، هذه لا طلعت هودت. لا لا، احنا هذه ما تكزيستيش عندنا، surtout الاخوات اللي يكون عندهم الخدمة وخدمه مقلقة وخدمه مبريسيه، خاصهم يتعلموا يخدموا ماشينتهم وحدهم. المشكل كامل راهو هنايا في هاد الحديدة اللي راكم تشوفوا فيها، اللي تحكم اليبره اللي تطلع وتهود. هاد الحديد هذا من تحت حتى الفوق، هذا اللي راه حاكم اليبره، هذا المشكل كامل راه عندنا تما. يجي واحد ال vis حاكم هذيك الحديده، هذاك ال ressort، ها هو هذا الحديد اللي راني نوريه لكم هنايا بالتورنفيس. هذاك اللي راني حكمته بالتورنفيس، هذاك نروح نرخفو، هذوك راه مزير غاية. نرخفو، نحلو كامل ونحاول كيفاش نبوجي هذاك الحديد نتاعي غير واحد الشعرة، يا نطلعه يا نهبطه. انا الماشينه نتاعي كنت حليتها وهبطتها، هي ولات اليبره تضربني في ال porte-carrettes. على هذيك راني نحوس عاود دوك نطلعو شعره برك، ما غير شعره، غير قيس ما نبوجيه من بلاصتو. هاني هنايا طلعتو بوجيتو غير شعره، وعاود راني ركبت الخيط نتاعي وراني رايحة نسيي الماشينه نتاعي واش est-ce que تريقلت ولا مازال. هاني نسيي فيها هنايا، راني نركب في الخيط نتاع الشعرة نتاعي تاع السلك ايا، ونسييها اذا نحل هذاك المشكل ولا مازال. هذا هنايا قطعه عندي تاع la vaseline وراني رايحة نسيي فيها، ان شاء الله يا ربي كل مشكل نتحل. ها خوت خواتاتي، كما راكم تشوفوا، ها هو المشكل تحل والماشينه تاعي ولات تخدم عادي والحمد لله، بلا ما نديها عند اللي يخدم لي ال machine ما والو. راكم تعرفوا شحال باش يخدمها لك سمانه وهي محطوطة وانت رايحة جاية وتحشمي والله يحفظك وخدم لي، راكي تعرفي وصوالح الناس هنايا يستناو. لا، نخدمها لروحي انايا في الدار، نخدمها لروحي ونرجع نخدم في ماشينتي الحمد لله. من بعد ما خدمت، ما حليت المشكل نتاعي، هنايا نرجع نمسحها من هذاك ال graisse وهذاك الهيشر نتاع la vaseline تاع الخيط تاع كلش، نمسحها غاية ونقيها غاية قبل ما نرد كل حاجة لبلاصتها، ونرجع نزيتها. نجيب الزيت هذاك spécialiste نتاع آلة الخياطة وآلة الطرز. انا نشري قرعه كبيرة تاع ليترو، نشري قرعه كبيرة نتاع ليترو نخليها في الدار ونعمو عندي القرع كيما هادو صغار، نخوي فيهم ونخدم بيهم. زيت الشلاله يقولوا لها. ليترو بالك راه يدير 65,000 على ما اظن، 650 دينار جزائري. راهي تنباع في محلات نتاع آلات الخياطة، تلقاوها تما، حتى اللي عند les quincailleries تلقاوها. على كل حال راه متوفر. هنايا نزيت غاية الماشينه تاعي، وين ما نشوف boulon، وين ما نشوف حديده هكا تتحك مع اختها، نروح ندير لها الزيت، نخليها تقطر الماشينه تاعي باش تخفاف وتولي غاية وما تبقاش دير الحس بزاف، خاطر هاد ال machine وهاد الحديد كي ينقص عليهم الزيت يوليو يديروا الحس ويقرقبوا بزاف، يوليو يديرونجيو ويقلقوا. هيا زيتها ومسحتها نقيتها الله الله عليها، وراني رايحة نرد البياسه هذيك اللي نحيتها، نروح نعاود نرجعها بواحد les vis، بعدوك les vis تاعها يا ونردها. غير خاص غير تسعة الخاطر، تسعة الخاطر، وبنادم يخدم سويحاتو على خاطرو بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا. نروح نردها. ان شاء الله الدرس تاع اليوم يكون فادكم خواتاتي، واللي عندها اي مشكل ولا اي استفسار في الآلة الخياطة تاعها تتصل بيا، ما كانش مشكل، مرحبا بكم على الراس والعين. الى هنا نقول لكم الحمد لله اللي تبعتوني وصلتوا معايا حتى لهنا. ما تنساونيش حباباتي من اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يصلكم كل ما هو جديد، وباش تنتشر القناة نتاعنا وتطلع وتكبر بكم وليكم ان شاء الله يا ربي. ونقول لكم الى ملتقى قريب يجمعنا في الافراح والمسرات، ونلقاكم على خير وفي امان الله وحفظه، والى اللقاء.